Hi حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. حبايبي اليوم الفيديو رح ناخد جلاءات الفصل الاول. حبيت انتو كمان هيك تكونوا معي بهالفيديو، وحبيت اشارك معكم الفيديو كمان، يعني نفس الشيء. المهم اليوم رح ناخد جلاءات الفصل الاول، فخلوكم معنا نشوف ايش رح نساوي اليوم. فهلا بدنا نروح على المدرسة ناخد الجلاءات. أنا طبعا جهزت حالي كل هلا بفرجيكم أنا شو لابسة. فطبعا قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. يلا خلينا نبلش الفيديو. مرحبا يا جماعة، هلا انتم كلكم عم تشوفوني من قناة فادي وسولين. فادي وسولين. حبايبي اليوتيوبر سولين وفادي، تستاهلوا والله. فادي وسولين. وببعت تحية خاصة لفادي وسولين وأقول لهم الله يوفقكم إن شاء الله يا رب. وبكرة بنشوفكم أكبر يوتيوبر بالشرق الأوسط. فادي وسولين الله يوفقكم وإن شاء الله نشوفكم بأعلى المراتب. طبعا حبايبي هلا رايحين نجيب أحمد من المدرسة، شوف شو عمل، خليكم معنا. طبعا حبايبي هلا احمد اخذ جلاءه ورايحين على البيت. فرجينا جلائك هو والهدية. يلا هلا رايحين على البيت، هلا صار دوري. حبايبي هلا صارت مشكلة، انه المشكلة نحن اجينا مشان نشرب شيء، فالزلمة بيجي بيقول انه قلنا انه frappe يعني içecek مثل العصير، قلنا حكينا عن العصير، قال ايش بدكم تشربوا جنب العصير؟ ونحن فرطنا ضحك والله العظيم. الزلمة زعل من كتر ما، يعني مو زعل بس خجل. أنا فرطت من الضحك إنه شو بدنا نشرب شي مع شي. طبعا حبايبي هيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسوا تحطوا like share subscribe وتفعلوا زر الجرس. Bye.